في يوم كله ورد وزهور وشمس والحياة جميلة، احنا المصريين بقى قررنا ناخد اصعب قرار في تاريخ البشرية، ناكل فسيخ. بدل ما نشم النسيم بنشم حاجة تانية خالص. هي ويت اوعى حد ياكل يا جماعه. ايه ده؟ ايه الريحه دي؟ ده باظ. انتوا ما كنتوش حاطينه في الثلاجه؟ شم النسيم احتفال مصري قديم جدا، بيرجع لأكتر من 4000 سنة أيام الفراعنة. كانوا بيحتفلوا باليوم ده عشان بداية فصل الزراعة والحياة الجديدة. كانوا بيقدسوا مظاهر الطبيعة زي النيل والشمس والخضرة، وعشان كده كانوا بيعملوا احتفال كبير وبياكلوا أطعمة معينة. طب نيجي للسؤال المهم بقى، ليه الفسيخ؟ الفراعنة كانوا عباقرة في حفظ الأكل، وإحدى الطرق التي استخدموها كانت تمليح السمك عشان يحافظ عليه أطول فترة ممكنة. ده يا سيدي بيبقى سمك بوري، بنسيبه لما يملح ويسود ويعفن بعد الأكل. كانوا بيعتبروا إن أكل الفسيخ مع بداية الربيع جالب للحياة والتجدد، وكأنه رمز للخير اللي هيجي معاهم طول السنة. بعد الفراعنة العادة دي فضلت مستمرة حتى لما جه الإغريق والرومان وبعدهم العرب. كل حضارة دخلت مصر لقت الفسيخ موجود ومحبوب، وطبعا المصريين زي ما انتوا عارفين عندهم ولاء للأكل بتاعهم، فظل الفسيخ مرتبط بشم النسيم على مر العصور. دلوقتي بقى الفسيخ مش بس أكل، ده بقى تقليد وعادة اجتماعية رغم تحذيرات الدكاترة في كل شم نسيم. احنا بنحب الفسيخ مش عشان ريحته ولا طعمه المميز. كل شم نسيم وانتوا طيبين، وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان الريحة توصل لكل الدنيا.